عن شيء بطرحه بطلنا حسن، يعني حبينا انه على الهواء يعني نحاول نبدا بتجربه يعني بسيطة. شغلة اول شيء. هلا ما بعرف نبلش ب قلم بس بداية بالاصبع، بعدين اصبع اصبع السبابة. طبعا قلم قاسي جدا هذا القلم. هذا معروف قلم. قلم طبعا واضح يعني قلم طبعا باصبع واحد، هذا سهل جدا بس مشان نبين للمشاهدين كيف السبابة بالاصبع السبابة. لازم نمسكه بشكل بس شيل الغطاء، بس نمسكه بشكل جيد. امسكه بشكل جيد، امسكه شوي بايدك كذا. تمام. بدنا نجرب. طبعا هاي سماكة 2 سنتيمتر. 2.5 سماكتها سميكة جدا، مسلحة مسلحة مضغوط بشكل قاسي يعني. الله. طبعا هاي بس تمسكها مضبوط صار وهيك هيك شد مضبوط صار. فيها ماشي هيك، ايوه هيك هيك مضبوط صار. طبعا ده رح يكون ب ظهر اليد.